سميتها بنشاك الهوى، حج الضباب لهامة الأطواد، والأرض ترقص من غناء الغادي، والبرق يرقص في السماء لنغمة عزفت بصوت الرعد للأعواد، والماء يغري الورد بين حقوله، وسرى النسيم بسحره متهادي، فذهلت من هذا الجمال وهالني مرأى الغواني إذ عبرنا الوادي. ذهبت بعقلي غادة فتانة أنس الغريب وسلوة المرتاد، فيها من السحر البديع عجائب، هي فتنة تغري نهى الزهاد، تخفي عن الأنظار باهر حسنها، لكنه رغم التمنع بادي. أنس الفؤاد إذ انحنى لجمالها أنس المشوق لغيبة الحساد، تخطو فتهتز البقاع لخطوها مثل اهتزاز الخصر للأعواد. وعيونها فيها المحاسن كلها، فيها البياض مكمل بسوادي، كمل الدلال بها وتم جمالها، رفقا أيا داعي الهوى بفؤادي. تدنو من الأزهار وهي تشمها لتوثق اللحظات بالأيباد، تدنو من الأزهار وهي تشمها لتوثق اللحظات بالأيباد، فطمعت أن أبدو بجانب زهرها فيما تصور، إن ذاك مرادي، فجعلت أبتدر الخطى ببراعة، وسمعتها لما اقتربت تنادي إخوانها الأطفال وهي تراهم لمحمد ولخالد وإيادي. ماذا أسمع لكنة عربية وبلهجة مفهومة الأبعاد، أصغيت للحسناء حين تحدثت وجرى شعور لا يصف مدادي، إن التي غازلتها بقصائدي تلك الجميلة من بنات بلادي.